تحية نضالية كبيرة كافة الساكنة والتجار ديال مدينة إنزكان. ففي الكلمة ديال 20 فبراير هذه بدء كنبغيو نذكروا بأن الحركة ديال 20 فبراير هي حركة شعبية شبابية احتجاجية من أجل الدفاع عن كافة الهموم والمطالب ديال المواطن البسيط، المواطن المهمش، المواطن اللي كيحضروا هاد اللوبيات الصفاره. حنا لسنا بالحزب السياسي، حنا ما جيناش اليوم باش نقولوا لكم صوتوا علينا، حاشا. حنا جينا اليوم لاننا كنتساويو بالنار اللي كنتساويو بها، لاننا اليوم كلينا العصا، لاننا ولاد الشعب وكلينا العصا المطالب ديالنا، الحق ديال المواطن، اقرار حق المواطن فاش السكن لائق، من حق اي واحد انه يطالب بالسكن ديالو، البصمة ديالو، من حق اي واحد ال salaire ديالو يكون خاص به، حق التعليم، حق كذلك المجانية ديال الخدمات الصحية. ما يمكنش نمشيو السبيطارات وباقي نخلصوا الصندوق، هادشي ما يبقاش، هادشي بغينا نقطعوا معاه حد. كذلك بغينا كافة الفلوس اللي مسروقه ومسخوره على برا بغيناها ترجع، لانها من حق المواطن المغربي، من حق اي واحد فينا انه يطالب باسترداد جميع ديك الفلوس اللي خرجت على برا. ومن اجل هذا الشيء باش هاد المطالب تحقق، شفنا بان هناك مجموعة من المداخل. المدخل الاول هو تغيير الدستور، هذا الدستور هذا اللي ما كيحاسبش المسؤولين بغينا نبدلوه، يتبدل هذا الدستور هذا ويجي دستور منبثق على الارادة ديال الشعب. حنا اللي نختاروا الدستور، انا وانت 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 كلنا نختاروا الدستور هذا، ما يجيش واحد اخر لا المنوني لا غيره يقرر الدستور اللي بغينا. دستور شعبي ينبثق من الارادة ديال الشعب، بغينا دستور يخرج من طراز، من الصر، من بوزبال، من الزكان، من تاغزوت، من جميع المناطق يخرج دستور. مسألة أخرى كنطالبوا كذلك بإسقاط الحكومة لأنها رمز الفساد وحل البرلمان، وكذلك كنطالبوا.